الكبار، بس الجهال لا. اي. تدرين انه تفتهم؟ انت تدرين تفتهمين؟ انا هاي المدة كلها ما ادري ايش تفتهمين، هسه يلا تفتهمين؟ عبالي ما تفتهمين. They go for the runs. والله عمي زين تفتهم. اقول لك انه تفتهم؟ اي. انه حباب ايلو حباب نو. Ja. Natürlich. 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 شلون الاكل هذا؟ يلا سوي. طيبة. يلا يلا، انت بدالي، يلا. هيا أطبال أطبال. اطبال يا اطوال، يلا يلا بدالي انت، يلا اكل اكل، سويت لقمة كبيره. بابا شلون ياكل؟ Wow، شلون بابا ياكل؟ هيك بابا ياكل. وانه والله تعرف انت، ادم ما يعرف. بابا شلون ياكل ادم؟ بابا شلون ياكل؟ بابا شلون ياكل؟ اي. بابا هيك ياكل. Wow، انه دنيا محمد شلون ياكل؟ يلا يلا، سوي لك ما تاكل. سوي لك، ما اقدر. صدق؟ والنبي ما اقدر. شوية نقش. نعم. عندك بابا كلش شلون ولا شوي. ياكل؟ طلعوا لي وبقوا لي، شوف شو وقت باكر جوز اكل. بابا يلا. هيك ياكل. Wow، انه يلا ادم، شلون تاكل؟ لا، ما اريد لحم. لا، ليش ما تريد؟ بابا، انت شنو تحب؟ ما اريد. لا، طيب، هسه تاكل هسه. احب امك. نهين من الدولمة شنو تحب؟ احب البصل والباذنجان. شنو الفرق بين الباذنجان والباذنجان؟ نفس الشيء. شلون عرفتي؟ باذنجان انت تقول هذا بالفرنسي. بالفرنسي. او باذنجان بالعربي. انت لا تضحك كذب، okay؟ ها؟ يجي بس يضحك. إيه. بابا، قول اني بابا شلون ياكل. بابا شلون ياكل؟ Wow، انه كنت تجي هنا سوى تحدي. إيه. اكلت باذنجان. بيتنجان؟ هو اسمه بيت وبالباطنة اسمه جان. باذنجان. ليش يسمونه بيتنجان؟ هو بيت وبالباطنة اسمه جان. جان. جان يمكن اخي هيك بالتركي، مو هاي دنيا؟ جان هيك يعني روحي، حبيبي بالايراني. بالايراني وبالكردي همين. باذنجان، هاي تعرف هاي شنو اكلها؟ هذا شجر. بالعافية. يلا ادم، شلون ياكل بابا؟ يا ابطال، يلا. ها دنيا، شنو رايك بالدولمه؟ مو عاشت ايدي؟ ها؟ بروح مطلق. انا اكل على السريع على قد ما هيك منتهي. شلون ياكل محمد؟ بالله شوفوا شلون ياكل محمد. ها دنيا؟ هيك. يا يابا، هاي شلون؟ انا هسه بابا هيك تدرين ياكل. اجاني شعر يحضرني بهاللحظة هاي. بابا يقول اباوع لك هيك. حقد وبداخل اتمناك. إيه. والله ادم جابها من هنا لهنا، يعرف. لا، مو هيك. ليش؟ انت مخبل؟ ما يصير، عيب عيب بابا. مو قصد. حرام حرام واحد يلعب بالنعمة، ما يصير. اكل اكل، يلا اكل، بطل هاي سوالفك التعبانة. انت فد واحد تعبان، لا تضحك، انت تعبان. حاول تاكل. ما ابي والله، ما ابي. ها. نزل من الظهر لحد الان. ما اريد ابويا، ما اريد، ما اريد. انت فد واحد تعبان. بابا زين ياكل. ولازم تزين. Wow. ها دنيا. طعم الشجر. بالعافية. يا ويلي موت. ذوق. بابا هيك ياكل. لازم تذوق. ما اقدر والله. يو. لا بابا، لا تلعب، حرام. يلا كافي، هذا حرام تلعب، نعمه هاي. يلا اكل اكل، نم نم، روح ازعل، يلا روح روح. لو العب بالنعمة وهذا وين؟ واخبلكم لو ازعل. ليش ما تاكل؟ كذاب، هو اصلا ما يريد. بابا عندي كافي كافي كافي. كافي، انا غير تبدا تلعب بالنعمة، ما يصير، حرام. الله تعال. يربك بالنار. تعال تعال. تعال اقول لك، يلا تعال. يقول بابا، يقول كافي. تعال اقول لك. قل لا بابا، بعدين نلعب بالدب. ها صدق انه شفتيهن؟ لان جبت لك اياهن. يلا راح اعطيهن بس لانه ما اعطيهن الادم. تعال. يا ويلي، عبالك صيام رمضان. والله اذا انفتح التلفزيون اليوم اضربه واكسره. رغم يعني انا اشرب مي وقهوة وهاي. ما تفتح تلفزيون، تجي تاكل، okay؟ يلا. لا. والنبي اليوم التلفزيون لو اضمه لو اكسره، تجي تاكل نمنم وبعدين تلفزيون، يلا تعال. جربوا الجزر بالدولمه، طعم خرافي. بس ما لقيت بقلة. لزقت بالجدر. اسمها بقلة هي؟ لزقت بالجدر. قصدك هيك؟ إيه. راد لنا بقلة بعد. بابلا. ذاك الجدر بيه هواية. ضمي لي المرحوم. ناس مالله انت شجاك اوي. لعد ما اقدر اكله، هاي شلون؟ خلي بعد الك. ما اريد، لا هواي هذا ما اريد والله. هذا البصل. يلا. تبرد تصير ما ادري شلون. وبدك عيني شوية. لك عيني ما اقدر. هسه لو اقدر انا شنو ما يعني ما اكل، استحي من عندكم خطار جاي. هسه لو اقدر ما ابقيها اصلا. انا عمد متابعينا والله لين قالوا سوي هاي بابلة. اي بائلة، هاي اسمها بائلة دنيا. okay؟ لا تضحك انت، لا تضحك، ما حد حاكي وياك. يلا بعد ما احكي ويا ادم دنيا. بس ويا مو؟ بس ويا انه اي. وحنوش شوي. لا، ما تحكي وياه. حنوش اكثر اكله ياكل بيها. اي والله اقول لك شالات عند امك الوان، من تلبس هدوم ملون. دائما غير له الشال حسب تبديله. ها حنوش okay؟ تعال هنا خلي يشوفونك المتابعين شوي. حنوش سلم على المتابعين يسالون عليه. السلام عليكم. شلون؟ ايش قلت؟ السلام عليكم. لا سلم سلم قوي. السلام عليكم. هلا حنوش شلونك؟ عليكم السلام. ترى انت جوعان. بس ما اقدر والله. هسه شلون يعني؟ بابا نقدر نلعب؟ زعطوط انا ادم. لا خير. شكرا. بس والله كان اكلت بس ما اريد. بس والله الجزر طيب. بالعافية. يا جزر. هاي بقلة ليش خدتيها؟ تريدها؟ هاي اما اكو بقلة. خليها هنا عندك. اكو بالجدر هسه طلع لك. هاي هي. يلا. بابا. ها. نقدر نلعب بالله. ها؟ بالعافية. نلعب اللعبة. نلعب دعابل؟ okay ورا الاكل. تلعبين دعابل ويانا؟ ها؟ اي نلعب حبل لانه هم. Okay. لا اول شيء حبل بعدين. نسوي تحدي الحبل؟ اي. ها؟ منو زين يقدر؟ نسوي هذا التحدي الحامض ونصوره للمتابعين ورا الاكل؟ والله؟ والله دار يحيى. يابا راح اسوي احمض تحدي وحر واملح. بابا. شنو رايك؟ بابا خلينا نسوي انا وياك تحدي. إيه. يعني انا هسه ادي فيديوهات بقناتي نقدر نسوي. صحيح. تحدي بقناتي. نعم صحيح. سوي انت تاكل شغلات فلفل حار. ما اكلت من الخضرة. اكل شغلات كلش حامضه. يابا مكانكم خالي وابن عمي وقرايبنا كلهم. اي والله العظيم. خالي. بس شو اسوي والله ما اقدر اكل، كان اكلت اليوم بس من الظهر ما ادري قبل الظهر ما ادري شو وقت، شنو كان الوقت؟ الظهر. الظهر دخلت وحش السامع لعبت نفسي وهاي ما قدرت اكل. بس عندك هبوط بالسكر، لازم تاكل شوي. مو كلت حلو. ما يصير حتى وجهك هالقد انت صار والله. شو اسوي له يا بني؟ جرب شوي، اضغط على نفسك. يا اخي انا هم ما اريد شفت والله، ما اريد ما اريد والله ما اقدر اكل. شنو قوة واحد ياكل؟ هسه انا ما اكيف اكل، هسه شنو هو اطيب من الاكل؟ مع انه بس ما اقدر والله، يعني نفسيتي ما تتقبل. هو اطيب من الدولمه النوب دولمه. هذا. شوف شوف لونها شلونها، شوف شوف بس اللون، شوف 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 هنياله اللي ياكل هسه ويروح يجيب له دولمه ياكل. والله شوف الالوان شلونها. بابا بس واحد شو يسوي ما يقدر. بابا. انت شايف بشر دافو وحنين. لا. وهاي انتم دائما تقولون محمد يخلص الاكل، محمد يخلص، وين الاكل؟ ها؟ والله بالين بلوى، محمد يخلص الاكل، محمد يخلص هذا الاكل، وين الاكل؟ ترى جدرنا صغير. ماكو شيء اسمه والله جدرنا صغير. صغير. لعد انا من كنت تطبخين اللي بيا جدر. ذاك. شوف بينت عليها والله العظيم، هي هاي الحيلة والمكر. ذاك مال العزيمة. هي والله. هاي الحيلة والمكر. من انت ويانا بذاك مال العزيمة. ايه؟ هسه احنا بوحدنا هالقد وانت. يعني معناته دا توفرين هسه. انا هم ما اريد اوفر والله. لعد بس ليش؟ انت تاكل يعني عادي. إيه؟ اطبخ لك قزان. والله والله. اي والله هسه انا هيك ما تهنيت بالاكل. لا. والله. ليش؟ ان انت ما اكلت. سودا بوجهي. شكرا. لان المن تعبت. يا من تعب. يعني احنا وجودنا هنا شنو؟ لا، يعني مو قصدي هيجي. لا صح. المرة من تطبخ ورجلها يقول لها اكلك طيب. والله عاشت ايدك. تسلم هاي هالديات. تشجع حتى التعب يروح. والله ماما. العظيم صدق. ماما. والله مش ميسة وردة. ليش الحصان يروح الشارع؟ شنو؟ ليش الحصان يروح الشارع؟ الحصان حتى يمشي. لا. لعد لعد. حتى يروح ياكل اكل. لا، مو يقول انا بنص بيتنا وكل ساعة مدعوم. ليش؟ لان احنا بالشارع. لان احلامي كلها بشارع العام. اكو شعر: اللي يا يخربنكم خربنا. اي. اللي يا خربنكم خربنا. اي. انت يا قشمر خربنا تغسوت جودرية. عبالك مو بتنا اجنبية، ما ادري شلون تحكي. لين تحكي انجليزي. تحكي والله. نص ونص. صدق بالمناسبة اللي حكى على آدم ذاك، ترى آدم يحكي ثلاث لغات، عرفن لو لا؟ على همام. انجليزي. شلتنا ودقيتنا ما عاد سالفة، رحتن على آدم. انجليزي والماني وعربي، طبعا جيراننا كلهم نفس الشيء. انا اجي يتنمرن على لغة الجهاز. جديدة. على آدم يتنمرن. قبور. يعني اني انه ادي لغة جديدة. إيه. ما ادري شلون. لغة اخترعتها. ايه. ام هاي روسي، يعني ما اعرف شلون. شلون تحكين؟ يعني привет، هاي كلهم you хорошо. نان. إيه والله هاي كلمة يعني. you صباح الخير، you hello، لان ما اعرف شو. привет يعني hello. ايه. السلام عليكم. هاي بالروسي؟ وشلون تعلمتي روسي انه؟ ويباوعون ماشا، هاي ماشا والدب. يلا تفضلوا، انه عندها لغة رابعة. يلا هسه ان شاء الله اتعلم بعد. شوفوا يعيب ويحجون علي، والله العظيم العالم شايليني وداقيني بالقرآن، يا محمد ياكل، يا محمد ياكل، يا محمد مخلص الاكل، هسه هم محمد ماكل، شوف هذا الماعون هاي راح وجبتي أضمه. الأولى ترى. زين هاي وجبتها الاولى اكلت صينية، لعد لو وجبتها الثانية ايش ما تاكل؟ عندي بعد وجبة. خلاص ما تاكل هاي بعد، والله لعد هاي اللي باكر. ياكل هاي الصينية بعد ياكل؟ يعني كانت تاكلها. شو انت؟ ليش؟ لا، اكلت خير من انا الله. بس اكلت اكلها. بالعافية. بالعافية. سهمكم العافية. مظلوم انا والله إذا العظيم مظلوم. عجبكم الروتين، يا روتين. يا روتين هاي.